السلام عليكم ورحمة الله. هذا هو ليكزارسيس رقم 1. وقفوا الفيديو ونقلوا في الدفتر ديالكم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نكملوا غادي نديروا السلسلة ديال التمارين لا سيغي ديكزيرسيس في الوحدة الأولى ديال الموجات. بون بالنسبة للناس اللي ما دايرينش ابوني لاشين باش يبقى يوصلهم لي فيديو اللي كنحط كل نهار، فوالا ديروا ابوني سبسكرايب سور لاشين باش كل مرة حطيت الفيديو ديال لي زيكزيرسيس ولا ديال لي زيكزامان كوريجي يوصلكم في الحين في الوقت. فوالا على بركة الله غادي نبداو السلسله ديالنا. ليكزارسيس الاول، ليكزارسيس دابليكاسيون نيميرو 1 ديال لا بروباغاسيون دوند لو لون دان كورد، يعني انتشار الموجه في الطول ديال الحبل. لينونسي ديال ليكزارسيس ديالنا: on fait une perturbation dans le point S du corde à l'instant t égale à 0. La forme ci-dessous donne l'aspect de la corde à l'instant t égale t1 égale à 2,4 secondes. Avec M1, la position du premier perturbation à l'instant t1 et N1, la position de sa sommet et P1, sa limite. غادي نشرحوا التمرين ديالنا. كيقول بلي عندنا واحد الحبل اللي هو السورس ديالو اس، المصدر ديالو اس، كيعطينا لي بيرتورباسيون. واحد لا كورد الحبل كيعطينا لي بيرتورباسيون اللي هما التذبذبات اولا الموجات اولا التشوهات، عندهم نفس المعنى على هذا الطول، سولو لا ديريكسيون اكس، على طول المحور ديال الافاصيل اكس، وهنا اكس بالمتر، يعني طول الحبل ديالنا بالمتر. عقلوا عليها مزيان. وبالنسبه للبي ان، السيكوند لاسبي دو لا كود، هذا عطينا المدار ديالو في تي 1 في تي 2.4 سكوند. افيك ام 1 لا بوزيسيون دو بروميير بيرتورباسيون، ام 1 لا بوزيسيون دو بروميير بيرتورباسيون، يعني وضع التشوه الاول او الموجه الاولى على صوت تي 1. اي ان 1 لا بوزيسيون دو سا سومي، يعني ان 1 هو لا بوزيسيون ديال التقعر او لا لو سومي ديالو، القمه ديال الموجه. اي بي ان لا ليميت ديالها، يعني الحد ديال الموجه الاولى. غادي نبداو غادي نلقى الكيسيونير هو الاول وغادي نجاوبوا على كل شيء. السؤال الاول: لوند دو بروباغاسيون est-il longitudinal ou transversal et pourquoi? Justifiez. Calculez la deuxième question: calculez la vitesse de propagation de l'onde long de la corde. يعني عطينا الفيتاس ديال البروباغاسيون دو لوند، فيتاس انتشار الموجه في طول الحبل. الكيسيون الثالث اللي هو كالكولي لا ديوري ديال تا تي برون لو موفمون دان بوين دون لا كورد، يعني عطينا المده الزمنيه اللي كتاخذ لينا كل الموفمون، كل الموجه ديال ان بوين في لا كورد، في واحد الحبل. Question 4, précise à l'instant t égale 1 les points qui font le mouvement vers le bas et les points qui font le mouvement vers le haut. في l'instant t1 في اللحظة t1 أعطينا النقاط اللي كيديروا لو موفمون، الحركة نحو الأعلى والحركة نحو الأسفل. الكيسيون 5. La question 5, donnez l'aspect de la corde à l'instant t égale à 2, t2 égale à 3,6 secondes. اعطيني مظهر ديال الحبل في اللحظه اللي هي t2 اللي كتساوي لنا 3.6 سكوند. الكيسيون ديالنا 6. on considère le point Q، غادي نعتبروا النقطه Q اللي هي هذه. Le point Q commence du mouvement, le point Q du point S par la distance 12 متر، يعني كتبعد لينا ب 12 متر. À quel instant le point Q commence du mouvement؟ قال لك في أي لحظة غادي تبدا لينا هاد النقطة Q اللي كتبعد لينا ب 12 المتر، الموفمون اللي غتبدا لنا في الحركة أو الموجة. السؤال الثاني في la partie 6: à quel instant le point Q doit s'arrêter؟ في أي نقطة Q غادي توقف لينا على الموفمون. وقفوا لا فيديو وكتبوا لي نونسي ديال التمرين وكتبوا الأسئلة ديالو، ودابا على بركة الله غادي نبداو الأجوبة ديال التمرين. السؤال 1 غادي نبداو به. السؤال الأول ديالنا:
السؤال الاول ديالنا كيقول لوند دو بروباغاسيون ايتي لونجيتيدينال ولا ترانسفيرسال. عندنا لا ديريكسيون دو بروباغاسيون هي هذه، اتجاه ديال الانتشار، ديريكسيون دو بروباغاسيون. وعندنا لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون هي هذه. لا ديريكسيون دو بروباغاسيون هي افقيه، وبالنسبه لاتجاه التشوه هو هذا فيغ لو هو، يعني ديريكسيون دو بيرتورباسيون دونك اتجاه الاتجاه الانتشار عمود على الاتجاه التشوه، اذا الموجه ديالنا لونجيتيدينال، عفوا الموجه ديالنا ترانسفيرسال، عرضيه. عفوا الموجه عفوا الموجه ديالنا الترانسفيرسال يعني عرضيه، يعني لوند ترانسفيرسال ترانسفيرسال car la direction كما قلنا la direction de propagation perpendiculaire عمودي perpendiculaire avec la direction اتجاه la direction de perturbation التشوه، يعني اتجاه الانتشار عمود على اتجاه التشوه. la perturbation. السؤال الثاني اللي هو calculer la vitesse de propagation. La vitesse de propagation. V. حنايا اشنو عندنا؟ عندنا V دائما هذه درناها في 9 اللي هي في كتساوي دي سيغ دلتا تي. شحال هي الدي ديالنا؟ الدي ديالنا شحال كتساوي؟ غادي تساوي من اس حتى الاس ام، اس حتى ام ان. وشحال كتساوي هنايا طول الموجه ديالنا بالمتر، عفوا بالمتر، اللي هي كتساوي هنايا 1 2 3 4 5 6. عندنا سي والوحده ديالو المتر، سي متر، 6 ديال الامتار. وبالنسبه لدلتا تي ديالنا اي دلتا تي شحال كتساوي؟ كتساوي تي تي اون ام اللي هي تي ان في لا بوين ام موان تي زيرو. عطاوهم لينا في التمرين. هو تي ان ديالنا هو هذا اللي هو 2.4 سكوند، اللي هو كيساوي 2.4 سكوند موان تي زيرو او بيان تي على بوان زيرو اللي هو كيساوي زيرو، اللي هو كتساوي لينا دلتا تي كتساوي تي ان. غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك ديالنا في ايكال اس ام ان سور تي ان اللي هو كيساوي سي متر سور 2.4 سكوند اللي هو كيساوي ديروا لابليكاسيون نيميريك ديالكم اللي هو كيساوي 2.5 متر بار سكوند. ها حنا جاوبنا على السؤال الثاني. دابا غادي ندوزو للسؤال الثالث. السؤال الثالث ديالنا كيقول calculer la durée delta t prend le mouvement du point dans la corde. حسب لي المدة الزمنية، هو هذا السؤال 3. calculer la durée
دلتا تي برون لو موفمون دان بوين دو لا كورد. حسب لي المده الزمنيه اللي كتاخذ اللي كتستغرق ليا واحد النقطه، الموفمون ديالها الموفمون ديال واحد النقطه في طول ديال الحبل. هنايا اشنو عندنا الموفمون ديال الحبل ديالنا كتاخذ لنا هاد المده، هي هذه هي المده الزمنيه اللي كتاخذ لنا ها هي الموفمون ديالها، المده الزمنيه اللي كتاخذ لينا. دونك حنايا كنعرفوا باللي دائما في شحال كيساوي دي سور دلتا تي. الموفمون ديالنا شحال خدات لينا شحال خدات لينا من بي ان حتى الام ان، اللي هو كيساوي بي ان حتى الام ان على المده الزمنيه ديالها اللي كنقلبوا عليها، اللي هي دلتا تي، اللي هو كيساوي، حسبنا لا فيتاس قبيله، اللي هو كيساوي 2.5 متر بار سكوند. دونك دلتا تي ديالنا كتساوي لينا بي ام بي ان ام ان سور في. دونك دلتا تي كتساوي لينا بي ان ام ان، هي هذه من بي ان حتى الام ان. عندنا هنايا جوج ديال التدريجات بالمتر، يعني جوج تدريجات اللي هو 2 متر على في اللي هي 2.5 متر بار سكوند. دونك كتساوي ديروا لابليكاسيون نيميريك ديالكم اللي هو كيساوي 0.8 سكوند. ها حنا جاوبنا على ليكزيرسيس، على السؤال رقم 3. غادي ندوز دابا للسؤال رقم 4. السؤال ديالنا 4 كيقول précisez à l'instant Tn les points qui fait le mouvement vers le bas يعني نحو الأسفل et les points qui fait le mouvement vers le haut. قالنا السؤال لي بوين اللي كيديروا الحركه نحو الاعلى، والحركه النقاط اللي كدير الحركه نحو الاسفل. بالنسبه لينا حنايا عندنا لو بوين بي ام، من بي ام حتى من بي ان حتى الان ان عندنا لو موفمون فيغ لو هو، يعني غاديين الفوق. وبالنسبه للان ان حتى الام ان جايين هكا هابطين، يعني لو موفمون فيغ لو با. اذا غادي نديرو بي ان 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 بي ان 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 ديالنا لي بوين بي ان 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 fait des mouvements vers le haut. وبالنسبة لي بوين ان ان اي ام ان هي هذه من ان ان حتى ام ان fait des mouvements vers le bas، يعني هادو نحو الأسفل وهادو نحو الأعلى. دابا غادي نمشيو لا كيسيون 5. السؤال 5 اشنو عندنا؟ عندنا في السؤال 5 donner l'aspect de la corde à l'instant t2 égale à 3,6 secondes، يعني اعطينا مظهر ديال الحبل ديال لا كورد في اللحظه اللي هي تي 2 تي 2 كتساوي 3.6 سكوند. l'aspect de la corde حنايا غادي نفترضوا اون سيبوز في على سونت ا تي 2 كتساوي لينا
3.6 سكوند. اون سيبوز حنا غادي نفترضو اون سيبوز كو لوند بلي الموجة ديالنا لوند ا لانستونت تي دو اللي هي كتساوي 3.6 سكوند سيتيي كاينه سيتيي لو بوين ار. حنا غادي نفترضوا هذيك لو بوين هي ار. دونك غادي نخدموا دائما العلاقه ديال لا فيتاس اللي هو كيساوي دي سور دلتا تي. دونك غادي نفترضوا بلي من اس ديالنا حتى لو بوين ار. حنا ار ما عرفتش فين جات هنايا دائما. دونك دي ديالنا اللي هي في كتساوي لينا اس ار، نفترضوا هاد النقطه على تي دو ناقص تي زيرو اللي هي تي ديال اس اللي هو كيساوي اس ار على تي زيرو كيساوي زيرو على سون تي ايكال زيرو. يعني تي اللحظه الاولى زيرو كتساوي لنا زيرو سور تي دو. دونك اس ار ديالنا كيساوي تي جوج فوا في. l'application numérique SR كيساوي تي اللي هي 3.6 سكوند فوا في اللي هي 2.5 متر بار سكوند اللي هي كتساوي لينا 9 ديال الامتار. حنا جاوبنا لقينا الطول ديال الحبل ديالنا اللي هو اس ار. السؤال هو ارسم لي ديسيني او لا عطي المظهر ديال الحبل. غادي نرسموا المظهر ديال الحبل عندها تي تي 2. هنايا عندنا اس، عندنا هنايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. يعني الموجة ديالنا جات من هنا غادي توقف لينا. حنا عرفنا بلي الموجة كتاخذ لينا 2 ديال الامتار. يعني في النقطة اغ ديالنا اللي هي هذه النقطة، هذه هي اغ ديالنا سالات فيه الموفمون ديالنا. يعني هنا هي هذه وكملات. هذا هو الشكل ديالو لحقاش اعتبرنا بلي سيبوزينا اون سيبوز افترضنا بلي اغ هي البوين فاش سالات الموفمون وكتاخذ لنا الموفمون في الشكل الاول. حنا عرفنا بلي الموفمون كتاخذ لنا 2 ديال الامتار. يعني هذه هي الموفمون ديالنا جات نيشان حتى ل7 غادي تبدا لينا الموفمون وكتسالي لينا في 9 اللي هي اغ، والموفمون ديالنا كتاخذ لينا 2 ديال الامتار. دابا غادي ندوزو لا بارتي 6. قال لك هنا في 6 اون كونسيدير لو بوين كي سيلواني دو بوين اس بار لا ديستونس 12 متر. يعني قال لك نفترضوا هنايا بلي البوين كي النقطه كي كتبعد لينا على المنبع اس، على السورس اس، النقطه اس اللي هو الاصل ديال الحبل اللي هو السورس بلا ديستونس 12 متر. السؤال الاول هو اكيل انستونت لو بوين كي كومونس دي موفمون. قال لك في اي لحظه غتبدا لينا الموفمون النقطه ك في الحركه. هنا 6 1 لو بوين كي كومونس دي موفمون. لو بوين كي كومونس دي موفمون. حنا دائما كنخدموا بالعلاقه ديال لا فيتاس. في كيساوي دي سور دلتا تي. دي ديالنا شحال كتساوي؟ دونك دي في كتساوي دي ديالنا شحال كتساوي؟ كتساوي من اس
حتى الكي، ها هو الكي ديالنا من اس حتى الكي، ها هو كي ديالنا اللي فيه 12 متر. من اس حتى الكي اللي هي في كتساوي اس كي على دلتا تي. دلتا تي ديالنا شحال كتساوي؟ يعني تي دو كي ناقص تي ديال كي ناقص موان تي ديال اس اللي هي تي زيرو، اللي هي تي كي موان تي زيرو، اللي هو كيساوي اس كي على تي دو كي اللي هو تي كي هو اللي كنقلبو عليه موان زيرو تي اس اللي هو زيرو، اللي هو كيساوي اس كي على تي ديال كي. اذا دونك في كيساوي اس كي على تي ديال كي. اس كي هذا عندنا و في حسبناه قبيله، و تي كي كنقلبوا عليه، يعني تي كي تي كي شحال كيساوي؟ كيساوي اس كي على في. ابليكاسيون نيميريك تي كي شحال كتساوي؟ اس كي اللي هو 12 متر على في اللي هو 2.5 متر باغ سكوند، اللي هو كيساوي ديال لابليكاسيون نيميريك ديالكم اللي هي كتساوي 5.6 عفوا كتساوي 4.8 سكوند. احنا جاوبنا على السؤال 6.1. دابا غادي ندوزو للكيسيون 6.2. à quel instant le point Q doit s'arrêter. السؤال جوج قال لك في اي لحظه لو بوين Q النقطه Q تتوقف عن الحركه. امتى غادي تسالي لنا في الحركه في الموفمون ديالنا. سؤال 6 le point Q doit s'arrêter à l'instant T4. نعتبروها T4. T4 ديالنا شحال كتساوي؟ T4 شحال كتساوي؟ T4 كتساوي TQ اللي هي T2 بلس دلتا تي اللي حسبنا قبيله. شحال كتاخذ لنا الموفمون؟ حسبنا جوج في الكيسيون 3 بلي الموفمون ديالنا كتاخذ لنا 0.8 سكوند. يعني هذه غادي تبدا لينا في تي كي، يعني غادي تبدا لينا الموفمون ديالنا، غادي تبدا الموفمون في تي كي اللي هي تي زوج، وزيد عليها المده اللي كتاخذ لينا لندا اللي هي كتساوي تي كي اللي هي تي 2 زائد دلتا تي. تي 2 شحال كتساوي؟ كتساوي لينا 3 فاصلة عطاوها لينا قبيله اللي هي كتساوي انا تي كي ديالنا زائد دلتا تي. تي كي شحال لقينا في تي كي؟ لقينا فيها 4.8 هي هادي 4.8 سكوند. نزيدو ليها دلتا تي اللي كتاخذ لينا الموفمون اللي هي 0.8 سكوند بلس 0.8 سكوند اللي هي كتساوي ديال لابليكاسيون نيميريك ديالكم اللي هي كتساوي 5.6 سكوند. يعني الحركه لو بوين كي كتسالي لنا في الحركه عند اللحظه تي كتساوي 5 تي 4 اللي هي كتساوي 5.6 سكوند. هكذا غادي نكونوا سالينا ليكزيرسيس واحد ليكزيرسيس واحد في السلسله ديال الموجات ديال الوحده الاولى. عاودوا هذا ليكزيرسيس ان شاء الله 3 فوا ولا 4 فوا باش تفهموا مزيان التمارين.